أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. حدثنا الشيخ عبد الولي خان قال حدثنا مسعود عالم قال حدثنا عبد الغفار الحسن قال حدثنا أحمد الله الدهلوي قال حدثنا نذير حسين الدهلوي قال حدثنا عبد الحق الدهلوي قال حدثنا الشيخ القاضي محمد بن علي الشوكاني قال حدثنا أحمد بن محمد قال حدثنا محمد الشريف قال حدثنا عبد الله بن سالم البصري قال حدثنا محمد بن أبي طاهر قال حدثنا محمد بن أحمد الرملي قال حدثنا زكريا قال حدثنا شيخ الإسلام أحمد بن حجر العسقلاني قال حدثنا التنوخي قال حدثنا أحمد بن أبي طالب قال حدثنا حسين بن مبارك الزبيدي قال حدثنا محمد بن عبد الرحمن قال حدثنا محمد بن عبد الله الحموي قال حدثنا أبو عبد الله بن يوسف قال حدثنا أمير المؤمنين في الحديث أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري. باب قول الله تعالى
ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم توزن. وقال مجاهد: القسطاس العدل بالرومية. ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل، وأما القاسط وهو الجائر. قال حدثنا أحمد بن إشكاب قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن سيد الفقهاء والمحدثين أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.